السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد البسطيله اوريجينال. غنديرها بواحد 3 ديال يعني نكهات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها لانها كتجي لذيذه كنأكد لكم ومختلفه شويه يعني على البسطيلات اللي كنعرفوا. Bonjour à tous, aujourd'hui je vais préparer avec vous une pastilla un petit peu originale avec 3 sortes de viande, on va dire. Donc j'espère que vous allez aimer la recette et vous allez voir que c'est vraiment facile à réaliser. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. باش غنصاوبوا هاد البسطيله البنات اللي اختاريت لكم اليوم غنديروها بالكفته، كبده ديال الدجاج وبلاصيش ديك اللحيمه ديال الاخطبوط. يعني كيكونوا 3 ديال النكهات كتعطي واحد المذاق ما نقولكمش، غادي تجربوها ان شاء الله. غادي نحتاج البصله، عندي معدنوس غنحط لكم المقادير في صندوق الوصف. عندي هنايا واحد 2 معالق كبار ديال مطيشه ديال الحك، وعندي التبزيره ديالتي، عندي خرقوم التحميره، كمون، قرفه، عندي هنايا ثوم بودره، بزار، سكينجبير، عندي هنايا الملح، وعندي سكينجبير اللي صوبت معكم البنات اللي خللت. هذا كيعطي واحد المذاق زوين لهاد الوصفه، لان كاين الاخوات اللي سولوني اشنو غنديروا بهذا السكينجبير. على فكره انا كليتو كنحطو ديما، ها نتوما شنو بقى في القرعه، كنحطو في ملي كنحط الماكله ديالي كنحط شويه. عندي هنايا صوص صوجا حلوه، وعندي صوص صوجا المالحه، وعندي الشعريه الصينيه. Voilà. Donc je vais vous laisser les ingrédients et vous allez voir les étapes. Franchement, je vais vous faire les étapes facilement que vous allez réaliser cette pastilla en un clin d'œil. وغادي نحتاجوا الورقه ديال البسطيله بيان سور، فوالا لي فوي دو بريك، وغادي نحتاج زيت العود وزيت المائده ان شاء الله. اول شيء غادي نخلط كاع دوك البهارات ديالي، تبزيره مع بودره ديال الثوم، غنخلطهم كاملين باش غادي نسم بهم اللحوم ديالي بلا ما نبقاو نديرو من هنا ومن هنا. Donc je vais mélanger mes épices que vous allez trouver dans la barre d'infos. Je vais vous mettre tout ça sur la barre d'infos et donc je vais mélanger tout pour aromatiser mes viandes d'un coup et vous allez voir. اول شيء البنات غادي نصاوب الشرموله ديالي اللي غادي نسم بها كاع اللحوم ديالي اللي عندي. كندير شويه ديال زيت المائده. Donc je vais faire une marinade pour mes viandes. Donc je mets un peu d'huile d'olive, un peu d'huile de table. وكنديروا مع علينا كنديروا معدنوس قزبر. Donc je mets le persil, coriandre, نزيد شويه بزيت العود. دونك عملت معدنوس وقزبره، زيت الزيتون وزيت المائده، وغادي ندير لي زيبيس ديالي لان هاد الشرموله غنديرهم كاملين. غادي ندير الملح غندير شويه لان عندي صوص صوجا مالحه، دونك غادي ندير غير شويه باش. وغادي ندير لا طوماط ديالي، عندي هنايا 2 معالق كبار. Donc j'ai mis le sel, ma tomate concentrée, 2 cuillères à soupe. غادي نخلي هاد الشرموله ديالتي تشحر. غادي ندير واحد المعلقه كبيره ديال الماء البنات باش ما تحرقوا لياش البهارات ديالي. باش درت واحد j'ai mis une cuillère à soupe d'eau pour ne pas brûler mes épices. كنخليو الشرموله ديالتنا تحمر تشحر بلوطو. الشرموله ديالتنا البنات شحرتها هانتوما. دونك دابا كنديرها هنايا في واحد الزليفه. دابا البنات غادي نشحر اللحم ديالي وحده بوحده
كل واحد بوحدو. دونك كندير شويه د البصله، كندير الزيت، كان عليا ندير الزيت هي الاولى ماشي مشكل. كنشحن البصله ديالي، donc j'ai mis mes oignons. Je rajoute maintenant mon foie, c'est le foie de volaille. انا اختاريت الكبده ديال الدجاج البنات لان يعني شويه خفيفه. ديك الدجاج الكبده ديال الخروف او ديال البقري كتجيني مجهده قاصحه. وعلى فكره الدجاج ديال الكبده ديال الدجاج فيها منافع كثيره وغنيه، يعني من ضمن الكبدات اللي غنيه بالحديد. دونك وفي متناول الجميع، يعني ممكن يعني تستعملوها تاكلوها الصراحه في متناول الجميع وفيها منافع كثيره. دونك je vais faire revenir mon foie, le foie, pas mon foie moi, le foie de volaille. بعد ما شحرنا الكبده ديالنا مع البصله كنزيدوا لها هذيك الشرموله اللي درنا البنات. Donc je rajoute après faire revenir mon foie, le foie de volaille. Je rajoute la marinade que j'ai préparée au début. الكبده ديالتي دابا طابت، غادي نديرها هنايا. Donc je vais mettre mon foie donc dans un récipient et je le mets de côté. دابا غنديروا الكفته ديالنا. Donc on va mettre la deuxième farce, l'huile de table, l'huile d'olive. غادي ندير البصله دابا شحنا البصله ديالنا. غادي ندير الكفته. دونك جي في revenir mes oignons, je rajoute ma viande hachée. غادي ندير ديريكتومون الشرموله ديالي. جو remets ma marinade. Donc je vais faire revenir tout ça. الكفته ديالنا وجدات، غنديروها على جانب. دونك ما viande hachée prête, je la mets de côté. دابا غنديروا لي سيش ديالنا وطحينه الاخطبوط، ما عرف كيقولوا لها الاخطبوط جو كخوا، ديال الزيت. وغندير البصله اللي بقات. دونك جو في mettre maintenant ma sèche. J'ai mis les oignons. بعد ما شحنا البصله كنزيدو الحمات ديال السيج ديالنا وكندير هذيك الشرموله. Donc j'ai rajouté la sèche et je mets ma marinade. وهاد لا سيش هادي غادي نسمها بشويه ديال السكينجبير اللي قلت لكم اللي صاوب. على فكره هاد السكينجبير كيتمشى مزيان مع الحوت. غادي ندير فيها واحد شويه ديال صوص الصوجا المالحه، وغادي ندير واحد شويه الصوجا حلوه. فكره الصوجا كتمشى مزيان مع الحوت. غادي ندير واحد شويه د الملح. Donc j'ai rajouté soja sucré, soja salé et un peu de sel et je vais laisser revenir tout ça. دابا غادي نصاوبوا الشعريه الصينيه ديالنا البنات. Donc on va préparer nos vermicelles, notre vermicelle de soja ou vermicelle de riz comme vous voulez. كنديروا الفيرميسيل ديالنا. غنديرها هي الاولى، نقليها شويه في الزيت، عاد غادي ندير ليها الشرموله ديالها باش تعطيها واحد البنه احسن. بعد ما شحنا الشعريه الصينيه ديالنا دونك غنزيدوا لها هذيك الشرموله.
ندير ليها شويه الصوجا المالحه وغادي ندير صوجا هذه هي المالحه الصوجا الحلوه. غادي ندير اللي بقى ليا من هذاك سكينجبير. دونك جي مي ما ماريناد دو جينجامbre vinaigré, sauce soja sucrée salée et je vais faire revenir tout ça. البنات الحشوات ديالنا هما هادو، هانتوما كتشوفوا عندي هنايا الكفته ديالتي، عندي الكبده وعندي لاسيش وعندي الشعريه الصينيه ديالي. غادي نخليهم يبردوا نهائيا باش ندوزو للمونتاج ديال البسطيله ديالنا. على فكره لاسيش اللي ما متوفرش عنده لاسيش يمكن يعمل الجمبري كروفيت، غير انا كتعجبني البنه ديال هاد لاسيش هادي ما كتكونش مجهده بزاف. Donc mes farces ils sont là, je vais les laisser refroidir pour passer au montage de ma pastilla. البنات دابا غادي نخلط الشعريه ديالي مع الحشوات الثلاث. ما غاديش ندير طبقه ديال الشعريه بوحدها، غنخلط كل حشوه. Donc comme vous voyez, j'ai mélangé mon vermicelle chinois avec mes farces, les trois. Donc on va passer au montage de notre pastilla. غادي ندوزو المونتاج ديال البسطيله ديالنا. غادي دونك هنايا درنا واحد المول اللي دهنتو بالزيت. دونك جي ان moule rond que j'ai badigeonné avec de l'huile. Donc on met notre feuille. De cette façon. C'est facile à monter, hein, vous savez. J'ai mis mes feuilles de cette façon, donc je vais mettre une au milieu. Les feuilles, je les ai déjà badigeonnées avec de l'huile. دهنتهم بالزيت البنات. غادي نديروا الحشوه ديالنا الاولى ان شاء الله بسم الله ديال الكفته. Donc on met la première farce, viande hachée vermicelle. دابا البنات كنديروا الحشوه ديالنا ديال الكبده. Je mets ma farce de foie. ودابا غنديروا الحشوه الاخيره ديال لا سيش. Je mets ma dernière farce sèche. Maintenant on va fermer notre pastilla. Donc كنسدو البسطيله ديالنا البنات. غادي نديرو ورقه فوقها. On va essayer de mettre un pliage comme ça d'en bas. Je refais la même chose. دابا البسطيله ديالتنا طويناها البنات بهذا الشكل هذا. دونك نوتر باستيا. دونك جي شوفي مون فور ا 180 دوغري اي من التحت ومن الفوق كنخليها حتى كتحمر ليا مزيان لان كلشي طايب. دابا غتبقى غير الورقه اللي غادي طيب. دونك جو في لا ميتر او فور 30 minutes, je ne sais pas, je vous dirai ça.
البسطيله ديالتنا البنات كتجي هكذايا ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها، انا متاكده غتعجبكم بهاد 3 ديال النكهات، يعني كفته كبده لاسيش. ان شاء الله غنخليها حتى تبرد وغادي نزوقها وغنديكوريها شويه. دونك نوتر باستilla est prête. J'espère que vous avez aimé la recette et je vais la décorer donc après avec un peu de fromage, avec un peu de persil. Donc en attendant une autre recette, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de liker. وإلا عجبتكم هاد الوصفه البنات ما تنساوش تلايكيو لا فيديو، وكنقول لكم الى وصفه قادمه على قناتي ان شاء الله، والى اللقاء.